وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. جميل. حياك الله. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء لله تكبير. لله تكبير. وكل أتوه داخرين. اللهم زلزل. اللهم زلزل. وكل أتوه داخرين. ما شاء الله. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. ما شاء الله. جميل. حياك الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. ما شاء الله. جميل. اللهم زلزل. اللهم زلزل. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. ما شاء الله. الله أكبر. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
تفعلون ما اللهم زد اللهم زد ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون هل تجزون إلا ما كنتم هل تجزون إلا ما كنتم تعملون هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. أحسن جميل وأمرت أن أكون من المسلمين وأمرت أن أكون من المسلمين
وأن أتلو القرآن وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه وما ضل فقل إنما أنا من وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا
لله تكبير، لله تكبير. شيخ قارئ أصحاب صاحب، شيخ قارئ أصحاب صاحب. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله. الله أكبر. ما شاء الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو قل هو الله أحد الله الصمد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لله تكبير. شيخ ثاني أصحاب صاحب. شيخ ثاني أصحاب صاحب. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. أحسن. جميل. الله أكبر. إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ما شاء الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ما شاء الله. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون
صدق الله العلي العظيم